راح أعطيك وصفة جميلة جدا، وهذه الوصفة بعد الله سبحانه وتعالى ورحمته هي ممكن كفيلة بأنها تدخلك الجنة. كلنا نعرف فوائد الاستغفار، وأن الاستغفار هو سبب بعد الله سبحانه وتعالى بأنه يحقق لك المستحيل. لكن في شيء اسمه سيد الاستغفار، والنبي صلى الله عليه وسلم قال لنا عن سيد الاستغفار بما معنى اللي يقوله في الصباح موقن فيه ومؤمن فيه، والله سبحانه وتعالى ياخذ امانته في الصباح يدخل الجنه، واللي يقوله في المساء والله سبحانه وتعالى ياخذ امانته في المساء يدخل الجنه. هذا هو دعاء سيد الاستغفار. اللهم انت ربي لا اله الا انت، خلقتني وانا عبدك، وانا على عهدك ووعدك ما استطعت، اعوذ بك من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. هذا الدعاء الجميل تقوله مرتين باليوم في الصبح والمساء، موقن فيه مؤمن فيه، والله سبحانه وتعالى إذا أخذ أمانتك بإذن الرحمن بعد الله سبحانه وتعالى ورحمته سبب في دخولك للجنة.